أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون معنا النهاردة 3 عربيات شيفروليه دبابة للبيع في مصر. ده هيكون موضوعنا النهاردة، ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2016. العربية باور فقط. العربية فيها عداد شرعي 45,000 كيلو. العربية بحالة ممتازة. العربية فابريكا بره وجوه بدون أي جرام بويا واحد. العربية فيها صندوق مغلق مثبوت على الرخصة. العربية مشدود طبلية خشب وصدر خشب. العربية فيها رخصة لشهر 9 2020 مرور الشرقية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2016. سعر العربية 225,000 جنيه. سعر العربية 225,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 108 106 10. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 108 10 610. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2019. العربية زيرو، معاها الطقم الأصلي كله متعاد من الزيرو. العربية فيها رخصة طويلة. العربية فيها طقم جنوط سبور. العربية فيها طقم كاوتش جديد. والعربية فيها مرور الأنطرة الإسماعيلية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2019. سعر العربية 266,000 جنيه. سعر العربية 266,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 191 82 025. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 191 82 025. العربية رقم 3 اللي معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. العربية بحالة ممتازة. العربية فيها كاوتش جديد وكمان بطارية جديدة. حالة الموتور والعفشة بتوع العربية فوق الممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. سعر العربية 270,000 جنيه. سعر العربية 270,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 212 3716. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 212 3716. موضوعنا النهاردة خلص. استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.